السلام عليكم خاوتي، ديرونا like واللي يحب يشترك يشترك. يعني كيليان نمور اليوم فاجأتنا تاع الصح. شوفوا، دات ميدالية ذهبية وزيد تانيك اول عربيا وافريقيا تما في الجمباز. عبالكم بلي الجمباز يعني عربيا وافريقيا تما vraiment ما كاش، parce que c'est vraiment في les Jeux olympiques يعني ال niveau عالي بزاف بزاف بزاف، surtout في الجمباز مع الشناوة مع les Russes مع les Américains، مع واعر واعر. هذا la discipline واعرة بزاف. راهي دات médaille d'or اول عربيا وافريقيا. oh là là، شحال مليحة هذه. وانا والله مع الاول كنت على بالي بلي حتدي mais bon ذهبية قلنا شوية واعره، قلت برونز ولا، mais صراحة وقالت لهم اهدي هذه الميداليه للشعب الجزائري. هذه فرنسا كلاو راسهم اللي راحت لهم. انا شفت documentaire هضروا كلاو راسهم، قال لك كيف هذه تروح لنا. المهم مبروك علينا وما.